وشلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم جبت لكم برنامج لتغيير الصوت ووضع مؤثرات للصوت. طبعا هذا البرنامج كما تلاحظون ندخل عليه. طبعا هاي مال سجلات صوت تسجله او تسويه هنا تلقيه. هاي الثانية هاي مؤثرات مال الأصوات، مثلا نشغلها لكم. هاي مال التصفيق، أو أول شي هاي نطفيها وتطلع عندك وتسويها خليها أوف، بس من تريد تسجل الصوت خليها أون. هسه نجي نسمع. شوف الثانية. شوف الثالثة. رابعة. خامسة. وهاي مثلا تريد تمسح أي وحدة من ذني تضغط عليها تنمسح. هاي ما علينا بيها. مثلا تريد تسجل صوت تسويها اون. أهم شي هالخطوة تسويها اون. هنا بتجي تدوس على الصوت، عندك هاي لايف يعني مباشر. راح يحولك على اليمن. تريد مباشر مثلا على الفيس أو على تويتر أو على اليوتيوب. نرجع نضغط عليها دوس لايف. أي شي مثلا نسوي على الصوت مثلا. وسجل الصوت من هذه الجهة محفوظة. حساب أو ما حساب، مثلا تربطها على الفيس أو على تويتر أو مثلا أو شباب أو طلع أضيفه. طلع شي صار. هاي مال سجلات يعني الصوت اللي مسجله تلقيه هنا. عندنا هاي شات هاي محادثات. طبعا هاي البرنامج يخليك مثلا تغير الصوت وتضيف له مؤثرات وينقي الصوت. هاي كل المميزات الموجودة بهذا البرنامج. وأتمنى أن تشتركون بالقناة، والسلام عليكم.